يتواجد ليوناردو بيريرا، ومهاجم وحيد النهارده هو الكونغولي جونيور كابانانجا. صفارة البداية على يمين الشاشة بالزي الأصفر والشورت الأزرق فريق نادي النصر، وعلى اليسار حولة كانت أولى حلوة من جانب ليوناردو اللي كان عايز يحطها بالعرض. ادي هنا كابانانجا اللي عدل الكورة كده على شماله، هو قوته في القدم اليسرى والعرضية والمحاولة، ولكن برافو التغطية اللي كانت حاضرة من جانب دفاع الشباب في اللقطة اللي فاتت. تنزل في وسط الملعب اليسار عند مؤيد اللافي بيحاول يعدي، اللافي حطها كويس، حلو العرضية عدت منه قدام بنياطو، وادي الكرة الى خارج ارضية الملعب والى ضربة مرمى من نصيب نادي النصر. حلوة المحاولة اللي فاتت، وادي مؤيد اللافي عند تركي العمار اللي لف عرضية خطيرة. ضربة المرمى القصيرة اللي بتتلعب بشكل وحش تتقطع الى اوبيلا، مرتدة المرة دي للشباب، عرضية حلوة ومحاولة، ولكن برافو بقى عزيز الجبرين هو اللي طلعها براسه. ورجل الشمال عند عبد الرحمن العبيد، امامية الكرة، وادي المحاولة من ليوناردو تخبط المرة دي ولكنها بتوصل سهلة عند حارس المرمى فاروق في اللي بيرجع لابراهيم غالب. النصر متحكم دلوقتي في وسط الملعب، بس المرتدات بتعمل له مشكلة. جابوا لمسة الى الفرجاني، محاولة امامية لعبد المؤمن، دي خطيرة جوه المنطقة، يا ولد راوغ عدى وحاول ولكن قفل عليه محمد سالم، رجعت الى جابو، يمر مرة ثانية عبد المؤمن، يلعب العرضية عبد المؤمن، ولكن محمد سالم هو اللي بيضغط ويخرجها الى خارج ارضية. مر كويس في عرض الملعب، يلعبها الى كابانانجا، يلمس حلوة للفرجاني ساسي، ممكن يشوط لكن يلعب ليوناردو ده اللي هيشوط، ولكن المرة دي بقى سهلة وهنشوف. والمرة دي الكورة وادي حسن معاذ، ولكن تخبط في راس الحائط الصد والى ضربة ركنية لمصلحة نادي الشباب. حسن برضو كان مصمم يحطها في الزاوية اليمين، لكن جت في راس ابراهيم غالب، ولا مين؟ لا، دي في راس الفرجاني ساسي. جت وادي المحاولة، وادي التمريرة الامامية، وادي الكرة الاستلامة الجميلة من عبد المؤمن، بيحاول عبد المؤمن يلعب الكرة، حلوة المحاولة وكويس، برافو المرور من ابراهيم، يحطها في المساحة الى ليوناردو، ادي كرة كده فيها انطلاقة، مساحة بتملي اول مرة من فترة، عرضية حلوة الى كابانانجا، يستلم جونيور، يحاول لسه جوه المنطقة، عرضية حلوة ولكن تخبط في قدم عبد الله الفصل. يحاول عبد الرحمن، ادي الكرة وادي التمريرة الامامية، وادي المحاولة اللي موجودة من ناحية الشمال، وادي الكرة الطويلة، حلوة المحاولة ولكن يحط قدمه، لسه الكرة خطيرة للنصر، وادي المحاولة يا فرجاني كابانانجا في اقصى الناحية اليسرى، يستلم الكرة جونيور، يحاول يوقفها كويس، لو عدى من عبد الله، لعب العرضية القصيرة، ولكن برافو بقى محمد سالم اللي واخد لنفسه مكان كويس في وسط الملعب. رجعت لعبد الرحمن العبيد، يقف عليها، يراوغ اوبيلا، يلعبها على الارض، محاوله من الفرجاني، لمسه عند كابانانجا، بيحاول يسدد كابانانجا سريعه عن طريق كابانانجا. جونيور يحاول يروح بسرعته وبجسمه، يحاول جونيور، لو عدى هيعمل مشكله، لكن هو ينقلها في وسط الملعب من تاني. الفرجاني يعليها في اقصى ناحيه اليمين، سعد سهيل يا راجل للهجمه، وادي الكره اللي بتتلعب طويله من ناحيه اليسار، حلوه الى كابانانجا، راح كابانانجا، ممكن يلعب لليوناردو، يا كابانانجا خبطت المره دي في مدافع الشباب، ردت من تاني الى جونيور، يلف العرضيه جوه المنطقه، عدت من قدام فاروق، يا عبد المؤمن مار. تركي بيحاول عدل على يمينه، بيحاول تركي العمار، يا ولد يحطها حلوه لفهد غازي، اداله حل ولعب العرضيه الى بنياطو، ولكن وليد بنياطو لمسه، لكن غالب يقطع منه للجبرين، على الارض الى كابانانجا، للجبرين مره ثانيه، يحط البينيه حلوه لكابانانجا، راحت له على شماله، لعب العرضيه واستعجل بدري قوي يا كابانانجا، ولكنها تتلعب وتوصل سهله، يقف عليها فاروق، يلعب واحده طويله عاليه واماميه. هنا بقى المحاوله من بنياطو، يلمس براسه حلو عند مؤيد اللافي، ولكن ضغط عبد الرحمن العبيد وفيها صفاره. ناحيه اليسار هنا المحاوله من عبد الرحمن العبيد، يعليها المره دي، محاوله عند كابانانجا، ولكن الكره بتعدي جوه المنطقه، المره دي عبد المؤمن يسبق فهد غازي، بيحاول عبد المؤمن، يا ولد على المراوغه، عدى عبد المؤمن ويلعبها، ولكن الكره في الاخير الى خارج ارضيه الملعب. بركات من تاني، ولكن برافو دفاع النصر مره ثانيه عند بنياطو، هيعمل فيها ايه بنياطو؟ يسدد في اليمين لحسن معاذ اللي يسدد بعيد عن مرمى وليد عبد الله، وأس بنياطو، يبقى هدف اول للشباب. خلينا نشوف، لكن الشباب افضل في ارضيه الملعب دلوقتي، الشباب متمكن من الكره وبيوصل للمرمى بسهوله، وادي العرضيه الجميله والمحاوله، ولكن يطلعها على طول عمر هوساوي.
تنزل لتركي عبد الرحمن العبيد، لكن هو لعب عند الجبرين اماميه الفرجاني، يسدد المره دي الفرجاني كالعاده تخبط في دفاع الشباب، وصلت لكابانانجا اللي بيحاول ولكنها في الاخير. وفي المقابل 6 تعادلات، ودي 8 مباريات اتلعب ما بينهم في مارس. وهنا بقى الانطلاقه، هنا ليوناردو مع الكره من الشمال، ليوناردو يتقدم، ليوناردو هيعمل فيها ايه؟ هيعمل فيها ايه؟ يمررها بعرض الملعب، وصلت لسعد سهيل اللي بياخدها ولكنها بتمر على يمين فاروق والى خارج ارضيه الملعب والى ضربه مرمى. بدايه في منطقه وسط الملعب، عاد الفيصلي ثالثا بعد التعادل بالامس على الاتفاق، واصبح النصر رابعا وكتيبه فتح الجبال في المركز الخامس. وهنا عبد الرحمن العبيد عدى كويس، برافو يا ولد، لمسه الى كابانانجا، الى الفرجاني اللي بيسدد، ولكن فاروق بن مصطفى بيقفل الزاويه. شفتوا عبد الرحمن العبيد لما تقدم سلام يا ابراهيم يا غالب. ابراهيم غالب لما بيبقى فايق ومركز وفي حالته بيتغير كتير جدا في وسط ملعب النصر. وادي محاوله من عبد الرحمن العبيد، يلعب العرضيه ولكن محمد سالم للفرجاني، ياهو صوت عارضه، ياهو صوت عارضه، وياهي كوره من الفرجاني، لكن عارضه بن مصطفى بتنحاز امام النصر. رجعت من تاني الى الجبرين، بيحاول عزيز يحط البينيه ولكن الكره اطول وترقب، وهنشوف ليوناردو ولكن برافو مع فاروق بن مصطفى. رجعت للعبيد اللي بيسدد ولكن محمد سالم هو اللي بيطلعها. ابراهيم غالب مع الكره، ابراهيم يلعب الى عبد الرحمن العبيد في وسط ملعب الشباب. النصر يقترب من الهدف الاول، النصر يقترب من الهدف الاول، وعبد الرحمن العبيد لكنها بتعلى عزام. علي الكره مره ثانيه من جديد، نزلت عند مؤيد اللافي اللي براسه، يرجعها الى فهد غازي. فهد بيحاول تمريره في قلب وسط الملعب الى احمد عطيف، يحط البينيه جميله للافي، هرب من سعد سهيل ولكنه ما يهربش من وليد عبد الله. الكل بيقول يعني سلمان المالك، والكل عندنا هنا في الوسط الرياضي السعودي يتفق بان هذا الرجل يعني نيته صافيه وجميله، لكن نشوف المحاوله ورايا مرفوعه هو اللي بيطلعها الى خارج الملعب والى تماس. سعد سهيل يلعبها سريعه الى عبد المؤمن هيتصرف فيها ازاي؟ فتح له سعد سهيل لكن هو راوغ وعدى عبد المؤمن، لف العرضيه عبد المؤمن عاليه، كابانانجا ده اللي بيضيع السهل عشان يجيب الصعب، بيضيع السهل عشان يجيب الصعب. وجونيور كابانانجا يحضر للنصر بالهدف الاول، جونيور كابانانجا يحطها براسه، عرضيه عبد المؤمن وراسيه كابانانجا. النصر يتقدم على الشباب 1. النصر لا شيء الشباب. يا سلام عبد المؤمن جابه، لفله العرضيه بالماس، وكابانانجا ما صدق ما كدبش خبر عشان يجيب الخبر السعيد للنصر بهدف اول. افرح يا سلمان يا مالك، واضحك يا سعود يا سويلم. وادي المرور، شوف عبد المؤمن يا ولد، شوف العرضيه، شوف لفها ازاي، شوف رفع ايده وراح براسه، وما رحمش فاروق بن مصطفى، حط رصاصه براسه. جونيور كابانانجا اللي بيحطها على يمين فاروق بن مصطفى. 1. النصر لا شيء الشباب. اهو جونيور يقول لك بضيع السهل لكن الصعب يديهولك. حلوه الى ليوناردو في اقصى الناحيه اليسرى، يجي له السهلاوي جوه المنطقه، ليوناردو يعليها ومحاوله وراسيه من السهلاوي ولكنها سهله عند فاروق بن مصطفى. 89 دقيقه لمصلحة حسن معاذ، هو اللي واقف على تنفيذها. حسن يلعب الكرة يلفها جوه المنطقة ولكن برافو بقى يطلعها إبراهيم غالب. ترد من تاني النهارده لو هتختاروا